ولا حبيبا، الذي لا يفرق بين صغير ولا كبير، الذي أخرج الملوك من القصور إلى القبور، الذي لم يترك صاحبا ولا حبيبا، الموت الذي لا يفرق بين ذكر ولا أنثى، الموت الذي أخرج الناس من غيهم ومعاصيهم وذنوبهم وطاعتهم وأسكنهم القبور بلا استئذان، الموت الذي إذا ما حل ضيفا حل عليك إما أن يكون ضيفا خفيفا وإما أن يحل عليك ضيفا ثقيلا والعياذ بالله، الموت الذي شاء إلى أعظم البشر رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي اشتكت به سكرات رسول الله صلى الله عليه وسلم، تدخل عليه ابنته فاطمة منعت أسرار قلبي أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا، به بدأت ولكن لم أدري ما منتهايا، لم أدري يأسي فيه ولا عرفت هدايا، ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا، ولا لغيرك دوايا، رب يوم الهدايا يا رجاء